السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أهلا بحضراتكم. النهاردة إن شاء الله في حلقتنا هنتكلم عن وصفة مهمة جدا، كتير طلبوها مني. مهمة جدا في الشتاء القارس اللي احنا فيه. هنتكلم عن السعال الجاف أو الكحة الجافة الشديدة. الوصفة بسيطة جدا، هنكونها يعتبر من بقايا الطعام اللي احنا بناكله. وصفة في منتهى الأهمية. بس ليا طلب عندكم، إنكم تترحموا على أبويا. اليومين دول الذكرى السنوية ليه، أسألكم الدعاء له بالرحمة والمغفرة. أهلا بحضراتكم مرة تانية. أول حاجة هنجيب طبق صغير يكون فيه مية، وهناخد معلقة كربوناتو، معلقة صغيرة كربوناتو. وهنجيب برتقانة عادية متوسطة الحجم، وهنغسلها غسلة كويسة. بعد ما هنغسلها ننشفها كويس. طبعا البرتقان في الشتاء متوفر وسهل انك تجيبه. الجزء اللي احنا هنستخدمه مش البرتقان بقى نفسه، هنبتدي نقشر البرتقانة. طبعا انت هتاكل البرتقانة عادي، فهتقشر البرتقانة واحدة واحدة كده. نقشر البرتقانة بتاعتنا. تمام كده. طبعا البرتقانة دي عادي هتاكلها، مش ده الجزء اللي احنا هنستخدمه. احنا هنستخدم قشر البرتقان اللي حضرتك بترميه، ده اللي هنستخدمه. هنبتدي نحطه في طبق، ونحط عليه ما يعادل لتر مية، في حدود اللتر المية. تمام كده. ونبتدي نحطه على النار. دي أول خطوة هنعملها. نولع عليه ونبتدي نسيبه لغاية الغليان. نسيبه بعد الغليان دقيقتين تلاتة. لما يوصل لمرحلة الغليان نسيبه دقيقتين تلاتة، وبعد كده نطفي عليه. ونبتدي نضيف المكون التاني. هناخد معلقة صغيرة من القرفة، ونبتدي برضو نغطي تاني لغاية لما يبرد تماما. بعد ما يبرد تماما نبتدي نصفيه. ونستخدم منه كوباية 3 مرات في اليوم بعد الأكل طبعا. طبعا ليك مطلق الحرية، ممكن تضيف معلقة عسل أو تشربه كده. بس طبعا لما هتضيف معلقة عسل هيبقى أفضل طبعا.
هو ده مشروبنا زي ما قلنا، هتشربه بعد الأكل 3 مرات، هيهديلك إن شاء الله السعال جامد إن شاء الله، وهيظبط معاك الكحة بأمر الله سبحانه وتعالى. لو عجبك الفيديو ما تنسانيش في لايك وكومنت جميل. انتظروني في حلقات قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.